السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي جبنا لكم السيارات اللي وضحتوها في التعليق. خاوتي اللي خصته أي سيارة يكتب لنا في التعليق نجيبوها له بحول الله. خاوتي لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل شيء جديد بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله، هوندا كاريتا 2017 طاقة مازوت المحرك بوسيس ماشية 112 في كاتيجوري الصافية. خاوتي السيارة طوله 365 مليون، موجودة في الجزائر. قرأوا البطاقة التقنية من خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. جراتوار 2013 الطاقة غاز المحرك 1.605 شوفو ماشية 314 في كاتيجوري الصافية. خاوتي السيارة طوله 135 مليون، موجودة في المسيلة. قرأوا البطاقة التقنية من خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. بيكانتو 2010 طاقة بنزين محرك امبودو 87 شوفو ماشية 171 في كاتيجوري الصافية. خط السيارة طوله 115 مليون، موجودة في البويرة عين بسام. قرأوا البطاقة التقنية من خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. سيات أرونا 2018 الطاقة بنزين محرك بوسي صندي شوفو ماشية 55 في كاتيجوري الصافية. خاوتي السيارة طوله 395 مليون، موجودة في قسنطينة. قرأوا البطاقة التقنية من خاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. سيتروان سي 5 دومينف طاقة بنزين كاتيجوري الصافية سعر مولاها ريكود 90 مليون، قابل للتفاوض. خاوتي السيارة موجودة في الجزائر معالمة.
قرأوا البطاقة التقنية من لخاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. كيو كيو 2015 طاقة بنزين محرك 0.38 شوفو ماشية 255 في كاتيجري الصافية. خاطر السيارة طوله 86 مليون موجودة في قسنطينة. قرأوا البطاقة التقنية من لخاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. تروسو 2013 طاقة بنزين محرك 1.72 شوفوا ماشي 183 ألف كاتيجري الصافية. السعر مولاها يقول 108 ملايين قبل التفاوض. خفت هذه السيارة موجودة في الجزائر بير خادم. قرأوا البطاقة التقنية من لخاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. تيغوان أرلاين 2017 الطاقة مازوت المحرك 2.0 صوصيكم تشوفوا ماشية 159 ألف كاتيجري الصافية. خاطر هذه السيارة طوله 610 مليون موجودة في بيتنا. قرأوا البطاقة التقنية من لخاوتي قبل ما تعيطوا المولاه. كادي 2019 طاقة مازوت المحرك 2.0 140 شوفو ماشية 97 ألف كاتيجري الصافية. خوت هذه السيارة طوله 555 مليون موجودة في سطيف. لوغان 2006 طاقة مازوت المحرك 1.75 شوفو كاتيجري الصافية. سعر مولاها راكو 90 مليون قابل للتفاوض. خاوتي السيارة موجودة في ميلا. قرأوا البطاقة التقنية من لخاوتي قبل ما تعيطوا المولاه.